تحت شمس حارقة. يكافح طائر صغير عبر السماء الزرقاء الشاسعة والقاسية. تصرخ الطائر ويتصدع صوته باليأس: يا إلهي، الجو حار جدا. يتابع الطائر: أنا عطشان جدا، يجب أن أجد بعض الماء. مدفوعة بعطش لا يرحم، يواصل الطائر الصغير التقدم، وهو مجرد نقطة وحيدة في مواجهة اللون الأزرق اللامتناهي. تحت ظل شجرة كبيرة وكريمة، طبق صغير ينتظر، واعدا بالراحة. ينزل طائر، وعيناه المشرقتان مليئتان بالفضول المفعم بالأمل، وهو يقترب من الطبق. يقترب الطائر من الطبق ويميل رأسه بتوقع أمل. يا للروعة، طبق! ربما يوجد ماء بالداخل. تغيم خيبة الأمل ملامحها، بينما تدرك الطائر: لا، الماء بعيد جدا ولا يمكنني الوصول إليه. تركز الكاميرا على الأرض المقفرة بالقرب من الطبق، مع إبراز الحصى الصغيرة المتناثرة عبر المناظر الطبيعية القاحلة. عيون الطائر الصغيرة تترقب باحثة بينما تستعرض المشهد. في ومضة إلهام، تكتشف الطائر الحصى وتثبت نظرتها عليها بنية مفاجئة. يمتلئ الطائر بعزم شديد وهو يهتف: نعم، لدي فكرة. بأمل جديد يعلن الطائر عن خطته: سأرمي الحصى في الطبق لرفع الماء.